معلومة خليجية. قبيلة هذيل العدنانية من أشهر القبائل في الجزيرة العربية، وتسكن في مكة وضواحيها، ومن أقرب القبائل العربية لها نسبا قبائل كنانة، والتي منها قريش والجحادلة، ثم أيضا قبائل أسد، ثم تميم، وغيرها من القبائل العربية العدنانية الشهيرة. وقد انتشرت قبيلة هذيل في الجزيرة العربية وفي خارج الجزيرة العربية، وبرزت منها شخصيات كثيرة في الجاهلية وفي الإسلام وفي أيامنا هذه أيضا. فمن المواقع المشهورة والمرتبطة بقبيلة هذيل نهر العلاء في البصرة، نسبة إلى العلاء بن شريك الهذلي. وفي تونس على سبيل المثال نجد الشاعر أبي القاسم الشابي، الذي يعد من أشهر شعراء العرب، يرجع نسبه إلى قبيلة هذيل. وفي تونس أيضا الشيخ صالح الحبيب، الذي يعد نائب رابطة هذيل في العالم. وهنا تعريف بالقبيلة في الجزيرة العربية. ديار قبيلة هذيل مختلفة، فهناك على سبيل المثال مكة وضواحيها، وتمتد إلى نواحي الجموم والليث والقنفذة. وهناك أيضا قبائل هذيل النجدية، التي تعرف بمطارفة هذيل، وتنتشر في نجد وتمتد إلى شمال شرق السعودية اليوم في نواحي الحفر والكويت أيضا. وهناك أيضا هذيل الخرج والدلم والرياض، وهناك أيضا هذيل البقوم الموجودة في تربة وغيرها من النواحي. وقد انتشرت قبيلة هذيل بعد ذلك إلى خارج الجزيرة العربية، فوصلت إلى الشام ومصر وسيناء، وحتى وصلت إلى تونس ونواحي إفريقيا ونواحي أيضا آسيا المختلفة. وهذا مرتبط بالهجرات العربية الإسلامية قديما وحديثا، تبعا لحركة الفتوحات الإسلامية. نسب إلى قبيلة هذيل في الجاهلية وفي الإسلام جمع من الصحابة والشعراء، منهم الصحابي الجليل عبد الله بن مسعود الهذلي، والصحابي نبيش الهذلي المعروف بنبيشة الخير، ومنهم الصحابي أصيل الهذلي، ومن الشعراء أبو ذؤيب الهذلي وأبو صخر الهذلي. ممن ينسب إلى قبيلة هذيل في العصور المتأخرة شاعر هذيل النبطي المجيد، الشاعر عبد العزيز بن عيد الهذيلي رحمه الله تعالى. وإليه تنسب قصيدة في مدح شيخ شمر، الشيخ عبد الكريم الجربة المعروف بأبو خوذة، لأنه يقول على لهجة أهل شمر في الجزيرة في شمال العراق بخوذة، بمعنى أنه لا يأتيه رجل ويطلب منه شيء إلا هو يقول له خوذة، يعني خذه. يمدحه عبد العزيز العيد فيما يقال، وتنسب إلى غيره أنه قال له: يا الزير يا الزحار يا النمر يا الذيب يا الليث يا اللايوث يا الشبل يا الداب. من مشاهير شعراء قبيلة هذيل المتأخرين الشاعر النجدي، الشاعر حمد الحجي المطرفي الهذلي، وهو من مطارفة الطير، عرف رحمه الله تعالى بشعره المتميز الفصيح، وكان كثيرا